هاد الدبابة اللي كتشوف قدامك هو النسخة ديال ارنولد، وقدر في العام ديالو الاول يدي لقب ارنولد كلاسيك. وشنو السبب اللي خلى راموندينو يخسر اللقب؟ واش يقدر يدي اللقب للموستاج؟ خليك معنا باش تعرف السبب. ويسلي من مواليد 6 ماي 1993، زاد في هولندا وبالضبط في مدينة الأوسترهاو. كانش على بالو يشارك كاع في البطولات، ولكن ويسلي كل عام بدا كيتطور ونصحو صاحبو، قال له دخل تشارك في البطولات، طاقي داك صاحبك اللي كيبيعك العجل. 2014 شارك ويسلي في اول بطوله ديالو اللي هي Golden Era، وبالعربيه العصر الذهبي. وفي ذاك العام بالضبط خدا ويسلي كارت الاحتراف. كاملين شفنا ويسلي في البطولة التالية ديال ارنولد كلاسيك واللي فاز بها عن جداره واستحقاق. السبب الوحيد اللي خلى رامون دينو يخسر كاينين ثلاثة في الصراحه. والى قارنا اخر niveau ديال رامون دينو في المستر اولمبيا مع ال niveau ديال ويسلي في ارنولد كلاسيك، لقاو باللي رامون هارب عليه بزاف. اللي كيكون الهدف ديالو.